وردة العراقية نشرت مقطعاً يظهر تعرضها للاعتداء من قبل مجموعة من الذكور. مهما كانت الأخطاء أو الخلافات، فهذا لا يبرر أبداً ما حصل، والعنف مرفوض بكل أشكاله. مؤسف أن نصل إلى هذا الحال. شنو هي المشكلة؟ قالوا لي جهالك تعاركوا، وطلعت تركض لقيتهم بالدربونه هاجمين علي، خمسة مدري ايش قد، وياهم شيخ لابس عقال وبطاثي، عشيره بحالها على اليمن. من الدافع لكم تقتلوني اصلا؟ ربك ورجال لابس مخطط، هسه تشوفون التصوير، لابس مخطط هيك وقف لهم بين ما شردنا رجعنا. زين هذا شعري باعه كله مو شيء من الزلم، يمد على مرة ويقطع بشعرها ويضرب سات ويضربها دفرات ويضرب الثي، كلها تعرفني ما عندي احد، مرة حرمه. زين وطلعت دا اشوف جهالي، هذا شعري وهذا التصوير، وين التصوير؟ طلع لي التصوير. شوف لسه قبل المراية تغطي، قبل المراية شوفوا شوفوا شلون هاجمين علينا باعوا بالطابوق وبالتواث، هاجمين على فرعون، هاجمين على الكفار.